السلام عليكم. بصوا يا جماعه، الاصل ده كان ما بيحصيش، كان قاعد زي النتيجه 6 شهور ما بتحصيش. اشتغلت معاها بطار الديدان اللي هو الستارات. ما شاء الله، يعني من بعدها باسبوع ولا حاجه جابت اول حصوتين معمرين ما شاء الله. وكذلك الامر مع دول والله، اهو من اصل الزواجل دول. فيا جماعه خشوا بالطار الديدان ده، لان ليه عامل كبير قوي في حته ان الحمام ما يحصيش.